السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب بخير. رجعت لكم بفيديو جديد. مثل ما شفتوا عنوان الفيديو شباب، راح اسوي يوم غدا الخميس ان شاء الله بين الساعة 9 و10 ليلا بتوقيت العراق والسعودية، راح اسوي مسابقة كالآتي. المسابقة راح يكون بها 2 فائزين، وكل فائز يختار هدية واحدة، اما بطاقة membership مجانية، او بطاقة جوجل بلاي $5، او بطاقة ايتونز $5. الفائز الاول راح يكون صاحب اول تعليق بالفيديو القادم، يعني مو هذا الفيديو حاليا، لا، الفيديو اللي راح ينزل يوم الخميس، يعني غدا بالليل. صاحب اول تعليق راح يحصل بطاقة membership مجانية او هدية هو يختارها. اما الجائزة الثانية فراح اذكر تفاصيلها بالفيديو القادم يوم غد. هذا كل ما عندي شباب، حبيت شوية اسوي مسابقة لان صار فترة ما مسوي، وان شاء الله مسابقات ثانية والتوفيق للجميع. لا تنسون like، اشتراك، وفعلوا الجرس حتى ما تفوتكم او ما يفوتكم فيديو المسابقة. وراح انشر منشورات كذلك تذكير بمجموعتنا على الفيسبوك، رابط المجموعة موجود بالوصف. شباب، قلت ما اخلي الفيديو قصير، راح اطلع سبيشالات الخريطة الجديدة اللي ضافوهن. طبعا السبيشالات راح تكون بالصيد، يعني الصيد، او بال hemp، او بالخشب، فراح اطلعهن قدامكم مع الخريطة الجديدة. واشوفكم بخير حبايب قلبي، لا تنسونا من الدعم.